عدت على العيد والنهار السعيد يا ابوي. احنا وياك والجميع ان شاء الله، والله يتقبل طاعتكم ويتقبل حج الحجاج ان شاء الله، ويا ان شاء الله يجعلهم اللي ينصرفون مغفور لهم باذن الله. باذن الله يا قلبي. أيوة. باذن الله، وكل سنة وانت طيب ان أنت شاء الله، بصحة وسلامة. وكل سنة وانت عمرك يتجدد على طاعتك. الله يسعدك. الله يخليك لنا يا ابوي، يا آمين. شمعة البيت، يا زقنك يا زينك من عند عيونك ونظراتك. الله يسعدك ان شاء الله. قول في العيد يا ابوي. العيد يقول العيد جاء عادت علينا ليالي بالخير ويا مرخة والسعادة، بالعيد كل نشوف غالي، كل يجي غالي عقب ابتعاده. العيد حل وحل بالذوق حالي، في التسامح بين الأخصام عادة، على الذي طبع الحياة من مبادئ، على الوفاء على المروة وداده. سلامتك. الله الله، وانت سالم وغالب. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، وعدتوا على العيد والنهار السعيد هالسنة وكل سنة، وحج مبرور وسعي مشكور باذن الله. الله يجعلكم دائما تعيدون مع احبابكم ومع اصحابكم ومع من تحبون، ويجعلنا نلقاكم كل سنة اطيب من السنة اللي قبل. والله يوفقكم ويجعلكم من عتقائه من النار يا رب العرش العظيم. الحين عند البقية. عندي ودع عند البقية. يبي يبكي. لا أتمسكه. انا امسكه؟ إيه. ياسر يمسي يصب عليكم بالخير ياسر بن مخلد، ويقول حياكم الله وعدتوا على العيد والنهار السعيد ان شاء الله. يا بابا كيف حالك؟ سلم ياسر، بوسني بوسني يا روحي. كل سنة وانت طيب يا ابو عقاب. كل سنة وانت بخير يا مخلد. وكل سنة وانت معزز لنا المحتوى، وكل الله. سنة وانت عندك افكار الله جديدة، يعطيك وكل سنة وانت شاهر واحد من اللي الله يسلمك. ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله الواحد الاحد، بقدرة الواحد الاحد. وانت حياك الله يا مخلد، انت نور ونجم السناب الاول، وانت اللي ما في زيك، وانت اللي لك عطايا قيمة لقربك، وانت الرجال اللي يقتدى بك حاضر ومستقبل. والله يا عمي. وانت الرجال اللي صح مداتك في مكانها. والله يوفقك ويجعل التوفيق ذلك، ويوفق اللي يبى العلم الطيب، ويوفق اللي ما يقدر ولا عند الشيء ويغنيه عن حلاله، ويكفينا شر الدنيا هذه. آمين. وييسر آمين. امورك ويشرح صدورك. آمين. وكل عام وانتم الله بخير. يجعله راس ومن يفتح العايدين يا عمي. والغانمين عليك وعلى المشاهدين وعلى المستمعين وعلى الوطن العربي كله. امين امين. تسلم. ترى ما خليتنا ابو ناصر نروح نعيد فلا ولا نفس والله انه زين، ما تعرف القراب وهذا، بعدين والله اللي يلبسون ثيابنا مقلب. لا، كوشتي. قالوا طلعنا الخارج وعلى طول فسيد، وش طلع احمر خارج حتى نهار العيد، والله ما يقول غير فسيد على طول. عدت على العيد والنهار السعيد يا وأنت بصحة وان شاء الله يا وسلامة. ابو ناصر من سنة وانت كل سنة وانت في تقدم باذن الله. امين، حنا وياك، والله لا يحرم دعوتك هذه من متابعينك الكرام، كل عام وانتم بخير. امين امين يا ابو ناصر. بورقة. ويش؟ وش بورقة؟ ما صبوا لك قهوة؟ إيه. انت صغير يا بابا، هاك اشربها، اشرب قهوتي. لا حارة؟ تبى نبردها لك؟ تبى تمره؟ ابشر ابشر. ها انت ياسر هاك. لا يبغى. ليه؟ حاول.